خوتي السلام عليكم. جبنا لكم حلبة الامتحان بقنيطرة. دابا هذا غادي يدخل يدير ال marche arrière ديالو. اول عمل ليه هو ال marche arrière، كيمشي على هاد ال plots اللي كاين محطوطين في اليمين ديالو، كيمشي معاهم نيشان حتى الاخر ديال ال plot. لاحظ معايا كيطيح ال signal على اليمين وكيدخل على اليمين ديالو، كيمشي عند ال trottoir، كيدور ال volant على اليمين كيدخل ال trottoir، كيعاود يرجع لليسار باش تقاد ليه الطوموبيل كما هذا. هيا الطوموبيل دابا ديالو تقادات، غيقاد الرويد وغيدير ال marche arrière. غيشوف في جهة اليمين المراية ديال اليمين ديالو وكيتمراجع مع ال trottoir. Voilà، وكنرجع بشوية عليا ما كنزربش، نحاول l'embrayage ما نطلقهاش بالزربة، نطلقها بشوية. وغادي حاضي المراية ديالي حتى كيبان ليا واحد ال plot في المراية ديال اليمين، يغبر عليه، تيغبر عليه في المراية وغيوقف. Les plots اللي كاين موراه هو اللي محطوط في الخط الاصفر، ها هو غبر عليه ال plot، غيدور اليسار وغيمشي يخدم الكراج. كيتبع la flèche اللي في الارض، la flèche اللي غادي في الارض كيمشي معاه، يلقى واحد الخط ابيض، خط عاود ليموني. الخط الابيض ماشي مشكل واخا يدوز فوقو. عندي الخط اللي الصفر اللي جهته من ليها، Voilà هو عندي قيف، كنماركي القيف ديالي وكنزيد كنمشي direct مع الخط، حاول ما نهربش على الخط اللي على اليسار ديالي، ونشوف الاشاره اللي عندي اللي في الطوموبيل. Voilà وقعتها، دور كلشي اليمين، كيدخل كيقاد الرويد ديالو وكيدخل هنا غيدير ال marche arrière وغيرجع يقاد الاشاره الثانيه، يقاد الاشاره وكيدور جهه اليسار، كلشي اليسار، كيدور كلشي جهه اليسار، كيشوف الاشاره الثالثه. ها هو قاد الاشاره، اخر اشاره، كيدور اليمين باش كيمشي station، او يدور كلشي، كيخلي الطوموبيل دايره دايره. Voilà كيخليها تدور على اليمين شويه وعاد كيبدا يرجع لليسار، كيبدا غادي يرجع لليسار باش يمشي ل station. كيقاد الطوموبيل ديالو وكنمشي نشد الاشاره ديال station. وهاد الخط اللي في الارض راه ماشي ديالكم، هذا اللي كيبان لك هكا، هاد الخط الليموني اللي غادي هذاك ماشي ديالكم. المهم كتخدم على الاشاره تكون قريب للعصيات، اهم حاجه تكون قريب للعصيات، ورد بالك ما تقيسهمش. كتاخد الاشاره اللي على اليمين وكتدور عند اليمين نيت، كتلقى الاشاره الثانيه اللي هي في الزجاجه اللي على اليسار. Voilà، وكندور كلشي عاود اليسار وكنشوف مورايا في الطوموبيل باش ما نقيس العصيات اللي مورايا. كنرجع بشوية حتى كنوصل عند العصية، ما نقيسهاش وكنوقف. Voilà، وكنقاد الرويد جوج دورات وكنعاود نرجعهم عاود اليسار، كندير première وكنخرج، طيح signal اليسار وكنخرج، كنخرج تنوصل عند les plots اللي قدامي وكنوقف. كنعاود ندور كلشي جهة اليمين وكندير marche arrière وكنرجع نقيس ال trottoir، كنرجع كنشوف في المراية اللي على اليسار ديالي وكنرجع بشوية ليا حتى كنقيس التريطوار وكنعاود ندور كلشي اليسار وكندير première وكنتبع la flèche اللي غيدورني على اليمين. Voilà، وكنرد بالي باش ما نضربش les plots اللي غندور عليه. كتقاد الطوموبيل ديالي، كنقاد الرويد وكنوقف، كياخد من عندي ال dossier والامتحان سالا، على سلامتكم، وكنخرج بحالي.